السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جميلة جدا وسهلة وبسيطة جدا في نفس الوقت. الغرزة بتاعتنا هنشرحها النهاردة على اساس نعمل بيها مفرش سرير، لكن احنا ممكن نستغلها اكتر من استغلال. ممكن لو هتستخدميها في المفروشات هتعملي منها مفرش سرير، مفرش سفرة، مفرش مربع صغير، مفرش مستطيل لترابيزة الانتريه او الصالون. تعملي منه لو هنستخدمه بقى في الملابس هنعمل منه شال مستطيل، نعمل منه كوفية، نعمل منها بلوزة، نعمل منها طاقية، نعمل منها شنطة، نعمل منها حذاء، يعني ندخلها في البوت بتكون حلوة جدا وجميلة. غرزة سهلة بسيطة، مش بنستخدم فيها اكتر من غرزة السلسلة وغرزة العمود بلفة، لكن بأعداد معينة بتدينا الشكل الجميل اللي احنا شايفينه ده. هي بتكون شكل المربعات زي ما احنا شايفين، مربعات اهي، وداخل كل مربع بيكون فيه فراغ، وطبعا ما بين كل مربع ومربع بيكون عندي فراغات. يعني تكرار الغرزة بتاعتي بيكون 4 سطور، الاول والتاني والتالت والرابع. نرجع نكرر اول تاني تالت رابع، يعني 4 سطور تكرار لغرزتنا عشان تدينا الشكل الجميل السهل البسيط دوت. اذا هتعملي منها كوفية هتعملي التكرار اللي انا عاملاه دوت عبارة عن 4 مرات تكرار، اللي هي طبعا رقم مضاعفات رقم 8، لان عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هو من مضاعفات رقم 8، وبعد ما بتضاعفي رقم 8 لغاية ما بتوصلي للمقاس اللي انت محتاجاه للشيء اللي بتشغليه بتزودي 7 سلاسل، ده بيكون في القاعدة. وبعد ال7 سلاسل بنزود كمان 3 سلاسل بيكونوا ارتفاع غرزة العمود الاول، لاني بشتغل اول سطر بغرزة العمود، يعني نقدر نقول مضاعفات رقم 8، وفي النهاية بتزودي 10 سلاسل. طيب لو حبيتي تعملي منها مفرش سرير زي ما انت شايفه الغرزه بتاعتنا، لو هتعملي منها مفرش سرير بتجيبي عرض المفرش بتاعك كله وتشغلي على الاساس دوت عدد السلاسل البدايه بتاعتك على قد مفرش السرير زي ما انت حابه، وبعد كده بتبتدي ترتفعي وتعملي تكرار ال4 سطور دول لغايه ما توصلي لطول السرير اللي انت حباه. يعني مش حاجه بقى صعبه ونقول لا وحدات وبنشبكها، لا، هي كلها قطعه واحده، والسرير المفرش بتاعك كله بيكون قطعه واحده، وبتعمليه بكل بساطه وبكل سهوله. هنستخدم فيه النهارده خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، اتمنى بس تكون واضحه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا بالنسبه للخيوط اللي ممكن نستخدمها في المفروشات السراير، انت لو حابه تستخدميها صوف اوكي، حابه تستخدميها خيوط قطن بردك هتكون حلوه. ممكن تستخدمي خيط غزل المنجد، بيكون في منتهى الجمال على فكره. بالنسبه للمفرش الخاص بالغرزه دي بيكون سهله جدا وجميله. هنسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقه على الهواء، هدخل داخل الحلقه بالابره وهلف الخيط واخرج تاني منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. ببتدي اكون مجموعه من السلاسل من مضاعفات رقم 8. عشان اكون سلسله على الابره بيكون عندي حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8، وافضل اكرر 1 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا لغايه طبعا ما بوصل للتكرار اللي انا محتاجاه. نكرر كمان مره 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب كده عملنا تكرار التمانيات بتاعتنا اللي احنا محتاجينه لغايه ما وصلت لحجم القطعه اللي انا محتاجاه. نزود عليهم بقى ال7 سلاسل زياده، 1 2 3 4 5 6 7. كده انا وصلت للعدد اللي انا محتاجاه للقاعده. بعد كده بعد ال7 دول بزود كمان 3، 1 2 3، وبعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي في المجموعه بتاعتي او في السطر الاول. طيب السطر الاول بيكون عباره عن ايه؟ بيكون عباره عن اني بشتغل على مدار السطر بتاعي كله 7 عمود سلسله وبسيب تحتها فراغ، و7 عمود سلسله بسيب تحتها فراغ، 7 عمود سلسله، 7 عمود سلسله، لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند بتاعي. طيب في البدايه كده عشان نقدر نحدد عدد الغرز اللي بنسيبها، بسيب كام سلسله؟ بسيب 4 سلاسل. اول 3 سلاسل منهم بعتبرهم عمود، والسلسله الرابعه هي اللي اشتغلت فوقيها ال3 سلاسل دول، يبقى هسيب 1 2 3 4، وفي رقم 5 هروح واشتغل غرزه عمود بلفه. بيكون عندي حلقه عشان اشتغل العمود، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، يبقى معايا كده حلقتين. احنا قلنا هنسيب كام؟ 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل في الباك لوب الحلقه الخلفيه، الف الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات.
هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده بقى معانا كام عمود يا بنات؟ كده 1 2. نكمل بقى تاني. بكرر العمود بلفه بشغله ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل في الفراغ اللي بعده في الحلقه الخلفيه، الف الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا معايا 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده معانا 1 2 3 4 5 6 7. طيب عملنا كده 7 بما فيهم 3 سلاسل الارتفاع بتوعنا. هاخد سلسلة مسافة وهلف الخيط وهسيب تحت سلسلة زيها واروح للي بعدها اشغل عمود. كده 1 2 3 4 5 6 7. وبعد السبعة باخد سلسلة مسافة، اسيب تحت زيها واحدة والف الخيط، بنسيب واحدة ونروح نكمل 7 عمود سلسلة، 7 عمود سلسلة، 7 عمود سلسلة. ويكون طبعا ده الشكل بتاعي. بكمل بقى لغاية نهاية الراوند 7 عمود سلسلة. وما ننساش ان السلسلة اللي باخدها فوق بسيب واحدة تحتها زيها واكمل 7 عمود سلسلة، 7 عمود سلسلة. وفي النهاية بيكون عندي 7 عمود في النهاية. هرجع لكم ونكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلص الراوند بتاعي. وطبعا احنا بعد ما بناخد سلسله ونسيب تحتها السلسله في النهايه هيكون معايا مجموع الاعمده 7 عمود زي ما احنا شايفين. احنا كده السطر بتاعنا الاول كله عباره عن 7 عمود سلسله، 7 عمود سلسله، 7 عمود سلسله. وطبعا السلسله هي اللي بتدينا الفراغ ده زي ما احنا شايفين. زي ما بناخد فوق سلسله بنسيب تحت زيها سلسله. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ بصوا بيكون عبارة عن 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة على مسافة الراوند بتاعي كله. 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة بكل بساطة وبكل سهولة. يعني برتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة وبعتبرها أول عمود عندي وبلف الشغل بتاعي بالشكل ده. لما بنيجي نشتغل على الغرز طبعا احنا تحت كانت سلاسل، لكن هنا أنا عندي غرز فيها حرف في من فوق ومن تحت. تحت كل يعني تحت كل حرف في او فوق كل غرزه بيكون عندي فراغ اللي هو الفراغ ده. شايفين الفراغات دي؟ هي دي اللي انا بشتغل عليها. طيب اول مكان اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، اذا الفراغ دوت انا مش هشتغل فيه تاني. هروح بقى لتاني فراغ هنا رقم 2 واشتغل عمود رقم 2. كده عندي ده 1 وهنا 2 3. بعد ما اشتغلت 1 2 3 هاخد سلسلة مسافة وهسيب من تحت زيها فراغ، وهروح بعد ما اسيب ده هروح للثلاثة التانيين واشغل فوق الثلاثة دول 3 عمود بلف. 1 2 3. كده خلصنا 3 سلسلة 3. ناخد سلسلة بعد ال3 لان السطر بتاعي كله عبارة عن 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة لغاية النهاية. طبعا اخدنا سلسلة من فوق، هسيب السلسلة دي مش هشتغل فيها واروح للي بعدها واشتغل 3 عمود. 1 2 3 وسلسلة. السلسلة اللي فوق بلف الخيط بسيب زيها تحت فراغ واروح للي بعده واشتغل 3 عمود. 1 2 3. السلسلة دي باخد فوقيها سلسلة وبسيبها وبروح اشتغل، بسيب دي وبروح اشتغل في العمود، وهكذا 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة لغاية طبعا ما اوصل الى نهاية الراوند.
رجعت لكم تاني وكده خلص السطر بتاعي، وكل السطر بتاعي كان عباره عن 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله. يبقى احنا كده السطر الاول بتاعنا كان كام؟ 7 عمود سلسله 7 عمود سلسله لغايه النهايه. السطر التاني 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله لغايه النهايه. السطر التالت بيكون تكرار للسطر رقم 1، 7 عمود سلسله 7 عمود سلسله 7 عمود سلسله زي ما احنا شايفين. ده نفس دوت، يعني السطر التالت هو تكرار السطر ايه رقم 1. 1 2 3 وبلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلناه، اروح للي بعده رقم 2 اشتغل تاني عمود 2 كده 1 2 3 السلسلة بشتغل من فوقيها عمود كده 4 5 6 7. بعد ال7 باخد سلسلة مسافة، اسيب من تحت فراغ زيها واروح اشتغل 7 عمود. ده 1 2 3 والسلسلة كمان عمود، يبقى كده 4 5 6 7. بعد ال7 باخد سلسلة واروح اكمل 7 عمود سلسلة 7 عمود سلسلة 7 عمود سلسلة. بالشكل ده ابتدى يتكون معايا اهو زي ما احنا شايفين المربع. ما فاضلناش غير السطر اللي جاي اللي هو طبعا بيكون اخر سطر في التكرارات بتاعتي. يعني احنا الارتفاع بتاع المفرش كله بتكرري الاربع سطور الاولى بس، 4 4 4 4 هم نفس الشكل اللي بتكرري. احنا اشتغلنا كده 3، فاضل لنا كمان سطر، وبكل بقى السطور اللي جاي بعد كده بيكون تكرار الاربع سطور دول ورا بعض. هكمل الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انتهى معايا شكل المربع. السطر اللي جاي بيكون خلاص هو اخر سطر بقى في ختام الشكل دوت، وبيكون زي ما احنا شايفين عبارة عن ايه؟ عبارة عن اني برتفع 4 سلاسل وبسيب الفراغ رقم 2، بشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة، بيديني شكل المربعات دي زي ما احنا شايفين الفراغات دي. علشان بعد كده ابدأ لما اكرر الاربع سطور اللي هو 1 2 3 4 يبتدي بقى المفرش بتاعي يديني الشكل ده زي ما احنا شايفين بالطريقة الحلوة دي. هنرتفع 4 سلسلة 1 2 3 4. ليه 4؟ 1 2 3 بعتبرهم عمود، والسلسلة بتكون مسافة ما بين العمود والعمود. هلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ اشتغلت فوقيه الاربع سلاسل، تاني فراغ بسيبه لان فوقيه السلسلة طبعا اللي كان المفروض رقم 4. هروح اشتغل فين؟ انا هسيب ده وهسيب ده واروح اشتغل في رقم 3 غرزة عمود بلفة دبل كروشيه 1. كده اديتنا شكل المربع زي ما احنا شايفين. هاخد سلسلة نسيب تحتها فراغ ونروح للي بعدها نشتغل عمود سلسلة نسيب تحتها فراغ ونروح نشتغل عمود سلسلة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود سلسلة نسيب فراغ تحتها ونشتغل عمود، وهكذا السطر بتاعي كله بيكون سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا شكل المفرش بتاعي هيكون قد ايه جميل، وفي كل الالوان على فكرة. المفرش ده بيكون حلو جدا، بالاضافة لما بتضيفي له الزهور او الورود اللي فوق بيكون في منتهى الجمال والروعة. وان شاء الله في الحلقات اللي جاية نشرح مع بعض اكتر من شكل الاكتر من وردة لتزيين المفارش. هرجع بقى بعد كده خلاص بقى اكرر سطر رقم 1 وارجع سطر رقم 2 ورقم 3 و4. 1 2 3 4 نكرر 4 4 4 4 لغايه ما بنوصل طبعا ايه لنهايه المفرش بتاعنا. 1 2 3 سلسله وبلف شغلي الناحيه التانية. اول فراغ اشتغلت فوقيه هروح فوق السلسله دي اشتغل عمود كده 2. بقى كده 1 2 فوق العمود عمود 3 فوق السلسلة عمود 4 فوق العمود عمود. يبقى كده 5 فوق السلسلة عمود 6
فوق العمود عمود يبقى 7. احنا اشتغلنا كده كام؟ 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده هاخد سلسلة مسافة، هسيب تحت زيها مسافة سلسلة واروح للي بعدها واشتغل 7 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 سلسلة، وهكذا بسيب تحت بقى سلسلة واروح اشتغل 7 عمود سلسلة 7 عمود سلسلة 7 عمود سلسلة. يبتدي يتكون معايا الشكل بتاعي زي ما احنا شايفين. هيبتدي بقى اكرر السطر رقم 2 و3 و4. ارجع كل مرة بقى بفضل اكرر التكرار بتاعي 4 سطور 4 سطور. في النهاية طبعا بيديني، طبعا كل ما بيزيد التكرار بتاع الغرزة بتاعتي بيديني الشكل الجميل ده زي ما احنا شايفين. حتى بصوا يعني انا كده ايه، ده كان لون واشتغلت قطعة لوحدها ودي قطعة، لو جيت حطيت الاتنين دول فوق بعض كده هي هتديني نفس ايه الشكل، وكأنها بتكمل القطعة بتاعتي. دي كانت الغرزة بتاعتي النهاردة، وفكرة مفرش سرير جميل جدا وسهل وبسيط للمبتدئات. اتمنى يا رب ان هي تكون غرزة جميلة وسهلة وبسيطة عليكم، واتمنى ان اكون اتوفقت معاكم في شرحها. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.